طالعة من بيت ابوها رايحة البيت الجيران. أنا اليوم وين؟ أنا اليوم بلبنان. تعالوا وياي خل أحكي لكم قصة قلعة موسى. القصة وما بيها إنه موسى كان يحب بنية وراح يتقدم لها، بعدين رفضته، قالت له لازم يصير عنده قصر مثل قصر أبويا، فهو ظل طول عمره يرسم قصر ويحاول يبني قصر. أول سيارة اقتناها موسى. هذا المتحف من برا. الموقع الثاني جينا له هو غابات الأرز. تعالوا وياي خليني اشوفكم شنو موجود داخل هاي الغابات. وهاي الغابات هي الأكبر في لبنان من ناحية المساحة ومن ناحية عمر الأشجار. مثل ما تشوفون جمال المكان والهدوء اللي موجود هنا. بس شوفوا الطبيعة. طبعا درجة الحرارة هنا بالغابة من 15 إلى 20 درجة حرارة، فالجو تقريبا معتدل على برودة شوية، لأن هنا أغلب شيء يعني تلقون ظل، شمس قليلة هنا.